شوفوا جمال هاي النافورة. هاي النافورة تشتغل ساعة واحدة، يعني شيء مميز بخليه الساعة 8 للساعة 9. هاي النافورة راقصة، تتفاعل ويا الموسيقى الموجودة او المشتغلة حاليا مثل ما تسمعها. طبعا المول كلش جميل ومساحته كبيرة، فيعتبر أكبر مول موجود في العراق حاليا، فأنصحك تزوره. المكان المول على طريق المصيف، يعني بس تبحث بالخرائط تكتب جراند مجدي مول راح توصل له بسهولة. تحياتي.